طيب خلينا نسمع. اسمعوا، تفو علينا، تفو علينا، تفو علينا، لأنه بعنا المصلحة الوطنية على حساب مصالحنا الشخصية. تفو علينا لأن حولنا الأخضر تراب وبلاد التراب صارت خضرة. تفو علينا لأنه هالكم لبناني اللي بالاغتراب حاكمين العالم، ونحن بلبنان عم نترجى حدا يجي يحكمنا. تفو علينا لأنه وردنا الأدمغة واستوردنا الإجرام. تفو علينا لأنه نحن عم نعبد إلهين. تفو علينا لأنه اللي علمونا إياه أهلنا نحن وصغار صار عيب نستعمله نحن وكبار، وصاروا يسموا الآدمي حمار ومعتر وكل كلب وحرامي شاطر ومحنك. هيك نحن بلبنان. تفو علينا لأن عم نعبد شعارات أصحابنا بيعيننا تنكة بنزين انتخبوهم بعد. تفو علينا لأنه لما أخذنا استقلالنا من الفرنساوي برهنا أنه بعد ما استوينا لنحكم هالبلد، وحولنا جبل لبنان الأخضر إلى جبل زبالة وحضارة البطون. تفو علينا لأنه بمجتمعنا حلت ثقافة الأرجيلة محل ثقافة الكتاب والقراءة. تفو علينا لأنه الآدمي ما إله مطرح بتقرير مصير هالوطن. تفو علينا لأنه إذا واحد أكل كف بالقطب الشمالي بيترجم عنا تكسير ومظاهرات ومواقف بالداخل. تفو علينا لأننا تاركين الحيوانات المفترسة تدير شؤوننا الداخلية وتتحكم بقراراتنا المصيرية. تفو علينا لأننا عايشين بمزرعة مليانة كهوف وتاركين علي بابا والأربعين حرامة يلعبوا فينا وبولادنا. وهلأ برافو علينا والله، لأنه نحن هلأ هيك قاعدين مستتين ومبسوطين ومطمئنين وعايشين بلا رئيس. برافو علينا. ولك يا جماعة، نحن أنجزنا أهم حقبة تاريخ على صفحات هذا الوطن. يعني هيك بعد ما صار والله برافو، لأنه على كثرة المحبة خزقناه لهالوطن، وقد ما حبيناه صرنا عايشين بالفراغ المهين، فراغ خلقه الإنسان الذكي يلي بينقي ألفاظه الرايقة قبل ما ينطق، وقد ما رايقة معه فات وفوتنا معه. بالنهاية بقول كتر خيرك يا ربي أني خلقت فنان ومش سياسي، لحتى ما تخجل مني صفحات التاريخ يلي جاي وتكتبني بهونيك زاوية مهينة، ويخجلوا مني ولادي وولاد ولادي لما يقروا عني بين أصحابهم. بس ولاد ولادي ولادي رح يفتخروا فيي لأني قلت لا للصوص البلد، ولأني قلت لا لأعداء البيئة، ولأني قلت لا لبيع الضمير، ولأني بقول لا لتدخل الدين بالدولة، ولأني بقول ورح ضل قول إذا لن يحكم لبنان من قبل مفكريه ومثقفيه سيبقى ساحة للغربان والطيور المفترسة تفتك فيه كيفما طاب لها وساعة شاءت. وشوفوا شو بدنا نعمل تنخلص هالبلد من هالورطة اللي هو ونحن فيها. ويعطيكم العافية.